Félicitations خوتنا نيجيريا، troisième place. وبالنسبة علاش تشجيع المغاربة شجعوا نيجيريا، c'est normal. المدرب ديال مصر بدا كي provoquer المغاربة باش كان رابح، كان كيشجعنا، كيقول لك المغرب زوين، المغرب قوي جميل. من تقصى بدا كيقول لك l'hôtel فيه الناموس و مصر كيقول لك l'hôtel فيه الناموس، تيقول لك قطار TGV سميتو train grande vitesse، à grande vitesse، مش سميتوش القطار. القطار هما عندهم هما في مصر. وبالنسبة للماتش ديال اليوم، يعني راه ما كانوش عاوتاني غيقول لك عاوتاني شجعناهم، حنا نشجعوا اللي بغينا. تعرفوا حنا المغاربة مضيافين بزاف، ولكن في نفس الوقت ما كيعجبناش الحال الى شي حد اساء لينا. وتبارك الله التنظيم كامل ديال la CAN راه كان ممتاز جدا، وهذا الشيء اللي يعني دار الاستياء ديال المغاربة بزاف، وقررنا اننا نشجعوا نيجيريا ضد مصر، وفرحنا بزاف بالفوز ديالهم. من القرار ديال اننا نشجعوا نيجيريا ضد مصر كان بسبب الخرجات اللي خرج هذاك المدرب المصري، وقال بزاف ديال الحوايج اللي ما هياش واللي bien sûr زعجتنا، فكل شيء تقلب ديك الساعه. وحنا كنا شجعناهم في الاول، من بعد صافي طلع لنا الدم بالمغربيه كيف كنقولوا، كعينا. وش نقول لكم، ان لم اكن مغربية لوددت ان اكون نيجيريه. مبروك على نيجيريا. مبروك. النيجيري الناس مثقفين تبارك الله، كاع جميع الدول الافريقيه، يعني من غير يعني تبارك الله كيساليو الماتش كيهضروا تبارك الله هضره زوينه، وكل واحد. وكتشوف الدول العربية لا حول ولا قوة الا بالله، وما حاسدينا وربي عطينا، و vive Maroc. شنو نقول لك، normalement للاسف هادشي ما خصوش يكون، ولكن المعلومات خص بنادم، خص ردة الفعل دارت ايجابية بطريقة زعما كي ادبيه. الحمد لله المغرب داروا اللي عليهم، ياك؟ الجمهور المغربي surtout الكازاوي زعما كي تيفرح، داروا اللي عليهم. صراحة شيقة، وكانت تشجيع الفريق نيجيريا نظرا للتصريحات اللي كانت مثيرة وكانت ضد البلد المغربي، ولهذا والمصريين راه خوتنا، ولكن في هذه المباراة راه شجعنا المنتخب النيجيري ردا لذوك التعليقات السلبية.